السلام عليكم شباب، وياكم حسن من قناة حسن مجتبى العراقي. طبعا اليوم بس خلينا ننام. طبعا اليوم مثل ذيك البارحة حلقة، اذا ما شاف خلي يروح يشوفها. SS قلت لكم عن السلسلة، قلت لكم SS بعدين Minecraft، بعدين Clash Royale او عكستين، بس ارجع اقول SS، Clash Royale، Minecraft. وبنيت هذا البيت ثاني، اعتقد شنو بيت ثاني بنيته. عفوا، سامحوني اذا صوتي كان مال نوم يعني، والسيرفر شوية بي lag يعني، والله معذبني. شباب، اكتبوا لي بالتعليقات ليش هيك يصير بي lag. okay، فيا شباب، اتمنى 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 توصلوا هذا المقطع على 10 لايكات، 20 like، وتطببوني 100 مشترك من خلال هذا المقطع. ما بعد، بس 8 مشتركين. هسه نمشي. طبعا هذا بيتي القديم، والله يا شباب lag. المهم هذا بيتي القديم. okay، هذا بيتي القديم. لا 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 لا، والله يا شباب سامحوني، هو هذا بيوم يعني. فيا شباب، هذا بيتي القديم، هاي موارده، من الموارد نروح ذاك. بس عندنا خشب، عندنا 40، نحللهن. okay، والله يا شباب اذا ما طبعا كنت بال Nether، تقولون حسن شنو هذا من البيكاكسات ما اخذتهن، شو تسوي بيهن؟ كنت طاب gaming، لا، كنت رايح شو اسمه بال Nether. طبعا صعب يلا طلعت، لان زي ما قلت لكم سيرفر بي lag. okay، هسه هذا الخشب الصار عندي. هذا البيت راح اتركه، هذا البيت راح اتركه، لا ما اتركه، بس اسوي يعني مثل شو اسمه، يعني مثل بيوت كومة، واحد مسطر، يعني هيك هيك يعني. okay، هسه شو نسوي؟ ارجع اوريكم. اتمنى يا شباب، اتمنى والله انه طببوني 150 مشترك. عفوا، صوت مطبق. 150، 150 شنو؟ 100 مشترك، 100 مو 200، 100 مشترك قبل يعني بهذا الفيديو، يعني بهذا الفيديو. اتمنى تكتبوا لي بالتعليقات هذا البيت حلو. طبعا اسف اذا ما بنيته قدامكم، لان هم صعب. ذاك بنيته قدامكم، بس هذا صعب. فهسه احنا الجاي نسويه، يعني جبت خشب، راح نقسم البيت هذا هيك، راح نحط خشباية. ايه، حط، لا ما حط، هاي نحط خشباية. والله شباب سامحوني لين ال lag على السيرفر يعني. نحط هاي ونحط هاي، نحط هاي ونكمل اللي فوق. هذه الغرفة راح تصير، هاي راح تصير غرفة يمكن. ايه، ابدا انا بذاك سويته شو اسمه مخزن سويت. okay، هسه تقولون شلون راح تفوتي له؟ هاي فد هيك باب حلو، هذا هيك راح افوت له غرفة، اقص صناديق، يعني بيت حلو، يعني بعد الجو هم يعني اسكن بيه. طبعا هذا كنت بانيه، هذا كنت بانيه، اللي يعلم يعني تقولون شو ما باني انت. ذيك قناتي حسن مجتبى العراقي، يعني ذيك تركت. يا شباب، كنت بنيته شنو بني ها شنو شبيه كنت، ايه كنت باني، عفوا، كنت باني، بس نزلت برنامج اللي هو اسمه Block Launcher، برنامج مودات يعني، اسمه Block Launcher. صبروا يا شباب، شو هاي صار غلط عندنا؟ انا غلطان لو بناء البيت؟ صبر صبر صبر. كس تقولون شنو الغلط؟ صبر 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 صبر. وين الفوق يعني؟ هذا فوق صار 3 بلوكات. هذا شو يقول لي صار 4 بلوكات، يعني معقولة يعني؟ okay نسوي ذاك وغلط ان شاء الله اصلحه خلف الكواليس. okay شباب، طبعا خل اكملكم السالفة. ال block ما عليكم من الاشعارات، برنامج ال Block Launcher نزلته وراها. طبعا اللي ما يعرف برنامج Block Launcher لا حد يحمله، انا حطيت لكم رابطه لو بخير يعني. صح مودات يعني حلوة، مودات mod بنتين، mod اشياء، بس موداته يضربن يعني. صار مثلا سويت mod انا هم نسوي يا شباب، والله ما ادري. المهم عوفنا على هيك، قلتلكم اسوي خلف الكواليس، بس الفوق شوية ما خربطت فيه. شو نسوي؟ نصنع crafting table، نصنع crafting table. صنعنا هسه crafting table، نحطه. ما راح أثثه، راح أثثه خلف الكواليس. شو راح نسوي هسه؟ راح نسوي، ايش كنت انا اسوي؟ ذكر bow. نحتاج 6، او والله صنعت اكثر يعني، بس عادي. طيب واحدة هنا وواحدة هنا. okay حط واحدة هنا. هاي شلون صار؟ كسر كسر. حط واحدة هنا وواحدة هنا. okay شو نسوي بعدين؟ ننزل لي جوا، نحط واحدة هنا وواحدة هنا. والله اجاني فيت. okay شوي راح ال lag حلو، ما ادري والله يا شباب، كتبوا لي بالتعليقات ال lag من ورا ال shader حتى اواخره. okay بعد شو نسوي؟ بعد لفت شغلة، ربما انه زادنا خشب يعني، ربما انه زاد خشب انه يعني فاكس قاعز. منو افتهم الفكرة؟ هم الماينكرافتيين يفتهمون الفكرة. القاع طابق الجوة ما احب اخليها dirt، عرفتوا شلون؟ ما احب اخليها dirt لان dirt مو حلو، بس راح احطها خشب، والثاني ما راح احط له، احتمال الثاني احط له carpet يعني، احتمال، بس لا منين نصوف احنا يعني. هسه كسر القاع، نسوي هاي الشغلة نختم، لان ما عندنا بعد شي. شوفناكم البيت وشوفنا هاي يعني، واهم شي انشر واهم شي انشر لكم يعني، وطببوني 100. اتمنى لان الصراحة يا شباب مونتاج تعب عليه يعني، فاتمنى تطببوني 100 مشترك، مو 200 يا شباب، مو 200، 100، هو ماكو فرق بين 200 وال100 يعني، هو 200 200، لا بس اكو فرق كوما يعني. طببوني 100 مشترك، سقيتها بالعدلة، 100 مشترك، 100 مشترك طببوني، 100 مشترك، اي طببوني 100 مشترك، لان انا هسه تقريبا 91 من البارحة شفتها يعني، من البارحة 91. فاليوم هسه راح بس اختم المقطع وراح اشوف، واذا ما طببوني طببوني هسه يعني، طببوني لان هو ما بقى يعني قليل. واخويا جعفر جيمز اللي ما يعرفه كنت اصور وياه، بس يمكن اي صورت وياه تحدي المقنعين. okay صورت وياه تحدي المقنعين، طببوه 800 يعني، هو يمكن طب 800، والله يمكن خشب ما راح يكفي. شباب اعطوني رايكم بالتعليقات، سريع بالبناء. Okay، هسه نحط هاي، ما يكفي 100%، stack ما يكفي. انا خربطت، 100% ما يكفي، بس المهم فهمتكم الفكرة يعني. Okay، هسه هاي كله سويت بس مجرد دقيقة يعني. Okay، سوي هيج، سوي هيج، سوي هيج، بس اخلص ونختم، نختم، نختم في بيتنا الجديد. Okay، نحط هذني نوصلين هناك. عفوا يا شباب. Okay شباب، ما كفى يعني، حرامات والله، ما راح اجمع يعني. Okay شباب، نوصل نهاية فيديو، لا تنسون like، subscribe، وتطوروني 100 مشترك. وهذا الفيديو خلينا نوصل 20 like لهذا البيت، ومع السلامة.